شلونك عمو؟ الحمد لله. شنو يأديك؟ أجي وضاني 5 ساعات ظليت جوا؟ 15 ساعة. 15 ساعة. شنو شفت هاي خلال 15 ساعة؟ والله ما أريد أسولف لك. هذا كنت قدام الطابوقة أريد أساعد، بس قلت أمانة موسى من جحفر وواحد يساعدني بس ما أعرفه. واحد يساعدني بس ما أعرفه يا منو ساعدك انت تقول هذا شفت واحد ساعدني؟ أنا أقول دحين يا علي أشوف يدين 4 يدين ويدين 2، بس أبو علي ما يحتوي. تحسوني؟ شفت واحد يجيك يساعدك شو يقول لك؟ يساعدني. أقول دحين تعال هو يشيل وياي. ما شفته بعينك؟ لا بس أشوف إيدي. بس بس إيدي شمال. زين. شلون وصلوا لك الدفاع المدني الانقاذ شلون وصلوا لك؟ أول مرة بس أسعف. ايه قدام طابوتي من يقول دحين علي يشيل وياي واحد من صوت الأحيان. حفرة أمريكا الناس وصلت ما أقدر بعد أفوت حياتي. وساعة قعدت قدام 4 يساعدوني. نمت هاي الفترة؟ نمت. اي بعد ما أقدر بروحي. من كان وياك عمامك وياك؟ لا بس. هسه من جابوك عمامك؟ اي أمان. ايه. ابوك سمع الصوت من حاكاك؟ وعمك؟ اي ارتاحيتوا سمعتهم؟ لا تبكي حسوني ذولا كلهم اهلك واخوتك هنا احنا وياك حسوني. دير بالك يلا حسون يلا خلوا مرتاح تعال